عربية لغتي وفصحى، والأمر لا يحتاج شرحا. عربية لغتي وفصحى، والأمر لا يحتاج شرحا. ألقت بها الأحكام ليلا، فإذا هي الأيام صبحا. فحج يحج نستخدمها من باب نصر ينصر، فنقول حج يحج مصدره حجا الشيء، يعني يأتي بعده مفعول الشيء، فنقول قصده. ونقول أيضا حج يحج الشيء معناه غلبه، صحيح. وأيضا نقول حج يحج الجرح، صحيح. حج الجرح أو حج القرحة معناه صبره بالمحجاج. تعرفون إذا كان بالإنسان على جسده على بدنه قرحة، صحيح، على بدنه قرحة، فيجتمع فيه الدم والقيح، فهذا يسبب المرض الكثير، ولذلك نخرجه من داخل القرحة، صحيح. فنقول هو حج قرحته. لما نخرج هذا القيح والدم من داخل القرحة؟ لئلا يتعدى المرض، صحيح. فنجعله يعني فنخرج منه هذا القيح والدم، صحيح. ومصدره حجا فقط، حج يحج حجا. ومعناه أيضا حج يحج إذا تتعدى بصلة عن، معناه كف عن. والكلمات نستخدم منها بتسليس الحاء. بتسليس الحاء نقول حجة وحجة وحجة، نستخدمها بتسليس الحاء، ولكن معانيها مختلفة. إذا قلنا حجة معناه دليل وبرهان، ولكن عندما قلنا حجة معناه سنة وعام. ولكن عندما نقول بالفتحة، نقرأ بالفتحة، نقول حجة معناه زيارة، فبتسليس الحاء نقرأ الكلمة بتسليس الحاء، حجة وحجة وحجة. ونستخدمها من مزيد من باب افتعال، فنقول احتج يحتج احتجاجا. هو الاحتجاج هو أخذ البرهان وإتيان بالبرهان، ومعناه من باب مفاعلة. إذا نستخدم ونقول حاجج يحاجج، ولكن لا نقول حاجج يحاجج، نقول حاج، نجعل جيم مشدد، حاج، كما ورد في القرآن الكريم سأشرحه. فمصدره محاجاة، صحيح. إذا نازع اثنان على شيء وهذا أتى بالدليل وهذا أتى بالدليل، سواء كان دليل صحيح برهان صحيح أو برهان خطأ، نقول هو حاج به، هو حاج به، يعني جادل به. وأيضا نستخدمها من باب تفاعل، فنقول تحاج يتحاج، مفهوم. والحج معناه، فالحج معناه الزيارة، لغة معناه الحج، واللغة كما رأيتم لغة معناه هذه أربع معاني لها. ولكن اصطلاحا معناه نستخدمه في اصطلاح الشريعة. ماذا نقول؟ الحج هو زيارة مكان مخصوص
في زمان مخصوص بنية مخصوصة. هذا هو تعريف الحج اصطلاحا. في الاصطلاح الشرعي نقول زيارة مكان مخصوص. وما هو المكان المخصوص؟ هو كعبة الله في زمان مخصوص وهو ذي قعدة وذي الحجة نقول صحيح. بنية مخصوصة نية الحج، نية زيارة المكان، نية العبادة صحيح. فهذا هو حج. استخدم الله تبارك وتعالى كلمة حج في كتابه الكريم أكثر من 30 مواضع، أكثر من 30 موضعا، وهو في معاني كثيرة، على الأقل في 6 معاني. في 6 معاني. الأول في معنى الزيارة، كما قال الله تبارك الحج أشهر معلومات، يعني الزيارة. الحج أشهر معلومات. وقال الله تعالى استعمل في معنى القصد والإرادة. فمن حج البيت معنى فمن قصد البيت. وأيضا في معنى برهان استخدم الله تبارك وتعالى في معنى برهان، فقال لئلا يكون للناس عليكم حجة، يعني دليل وبرهان، لا يكون عليكم دليل وبرهان. وأيضا استخدم الله تبارك وتعالى هذه الكلمة، نفس الكلمة في معنى مجادلة، في معنى مجادلة، في معنى جدال. ألم ترى كما قال الله تبارك ألم ترى إلى الذي حاج إبراهيم، حاج إبراهيم يعني جادل إبراهيم. وأيضا في معنى المخاصمة، والجدال والمخاصمة قريبان في المعنى، ولكن المخاصمة هو أشد المجادلة. المخاصمة قال فإن حاجوك يعني إن خاصموك فقل أسلمت وجهي لله. فإن حاجوك يعني فإن خاصموك جعلوا بك المخاصمة. واستخدم الله تبارك وتعالى أيضا في معنى السنة في قوله تعالى على أن تأجرني 8 حجج. فحجج جمع حجة بمعنى سنة أيضا كما قلت. نعم 8 حجج صحيح. أنا قلت لكم إذا قلنا حجة معناه زيارة، إذا قلنا حجة معناه برهان، وإذا قلنا حجة معناه سنة وعام، فجمعه حجج صحيح. قال 8 حجج. فاستخدم الله تبارك وتعالى نفس المادة في معنى سنة، في معنى سنة في هذه الآية الكريمة على أن تأجرني 8 حجج. والكلمة واردة أكثر من 30 مواضع. فكلمة حج انظروا هناك مناسبة بين حج إذا كان معناه إخراج مادة مضرة من داخل الجسد في الكرهة، والحج شرعا واصطلاحا عندما يزور الإنسان الكعبة المشرفة ويؤدي مناسك الحج فهو يرجع من هناك صافيا طاهرا مطهرا، فكأنه أخرج من داخل جسده الأشياء المضرة التي تضر أخلاقه. أليس هناك مناسبة؟ مناسبة الحج. فالحج يعمل لنا كما نصبر قروحنا صحيح، ونخرج مادة مضرة من داخلنا. فكما الحج يخرج من داخلنا المادة المضرة التي تضر أخلاقنا. مفهوم؟ طيب السلام. بين سطور الفرقان آية حسن وبيان، والحكمة نهر يجري عربية لغتي وفصحى، والأمر لا يحتاج شرحا.